الاستاذ يقدر يجاوبك على كل شيء الا واحد السؤال. استاذ، بغيت نسولك، واش كاين اللي ضرب غدا؟ اشنو غنقول لك اولدي، داكشي على حساب النقابات، حيت كاين اللي داير وكاين اللي ما دايرش. اه، النقابات. وانت استاذ غتقري غدا ولا لا؟ هادشي مازال ما محسوم فيه ولدي، المهم 90% اللي ضرب كاين. اه، 90%. انت استاذ ما نقريش غدا؟ لا، 10% فين خليتيها؟ شتي انتم كطيحوا في نفس الغلط، ولكن انا شخصيا ما غن. داكشي كنخليو النقابات ولدي، ما نقدرش نجاوبك على هذا السؤال. صافي، سالينا. ملي كتلاقى مع شي واحد وكيعطيك نمرتو بالفرونسي. انا هادي هاديك. بخير، هاني الله فين يحفظك. عطيني نمرتك، والله تنقلب عليها. 06 61 29. هكا قيدها. C'est bon، 72 90، voilà، c'est bon، voilà. قيدها انت نمرتي اللي. اه واخا، مرحبا مرحبا، زيد. 06 06 49 49 23 23 16. 16. صافي. غنعيط لك. يلا bisous. يلا bisous، تهلا لي فراسك. حبيبه، كتبغيني؟ Bien sûr، انا كنبغيك وكنحماق عليك. وإلا قلت لك راه خنتك؟ غنسمح ليك حبيبه. وإلا قلت لك راه عندي واحد الماضي خايب؟ مستقبلي معاك حبيبه. وإلا والديك ما بغاونيش؟ غادي نتحدى العالم كله على قبلك. واللصقه وكل spécial ولحم الراس، واش باغي كيفاش نتفك منك؟ انت ايه؟ مش كفاية عليك تجرحني؟ حرام عليك، انت ايه؟ نعم اخويا. التليفون خصنا ناخدو، ماشي هكا. التليفون هذا غناخدوه. شوف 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 شوف. ضربنا ضربنا، راه حجر علينا، ضرني. وحيشه 16 الاخر، يا غلبتي وحيشه، هرب علق علق. واو. وقف اصاحبي، وقف. تا شوف بنادم كي داير، شوف، طلع البسطام. بصح. طلع البسطام اصاحبي، طلع. اخويا، راه نسيتي السوارت ديال الطوموبيل. اه، اسمح لي اسمح لي يا ام. فاش كيخليو شي واحد حتى كيكبر عاد كيختنوه. يا بسم الله، شوف، اواه، انت شحال عندك من عام ولدي؟ ما عرفتش اخويا، سي سول الوالد. وانت راه على هاد الحساب راه انت هو الوالد. كنزورو شي مريض. ايوا صوت الهيك، ايوا ما مريض ما والو، ما مريض ما والو. انا حرك نيفك، حرك نيفك. ما بغاش نيف، راه ما كيتحركش الحمار. وي، يلا نوض نوض نوض، doucement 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 doucement، oui. ايه، الخريطة زيمبابوي، oh là là، تبارك الله عليك. هادشي اللي كيقولنا الطبيب، اما الواقع حاجة اخرى. اوجهك دابا اخويا الجيلاني، واش بصح اخويا؟ ايلا طولتي الخميس. اي صوت اللي راك خنزتي، وليتي كي الجيف اخويا الجيلاني. شنو الخاوة عندك؟ شنو اخويا؟ الرواح الرواح، يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف. خي هو اخويا الجيلاني، ديك 200 درهم اللي كانت تسالك مع دابا انت ميت ميت فلوس يا اخويا، الله يحفظك والله يرحمك الله يرحمك. ياك؟ ايوا خويا، 200 درهم اللي طلبتيها انا صحيح صحيح، تنجيبها لك المرة الجاية ان شاء الله وتلقى الربح. ايوا الله يشافيك يا خويا جلال، الله يشافيك. افلوسي. الله يشافيك يا خويا، الله يشافيك. ملي كتكونوا كتفرجوا في التلفازه وكتجي شي لقطة خايبه. قول لي ولدي شنو درتي في الباك؟ والباك راه خديتو عامين ديال الوليد. ويلي علاش ما قلتيهاش؟ ويلي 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 ويلي، سيري شلقم فيها، تشلقين تشلقين بحال باك الحاج ما مريحش ما عندها والدين. حاج حنا ما عمرنا درنا هادشي زين. تقعد يا ولدي قشت ما تقعد. ما تتحرموا عليا. الله يمسخك. الحاجة اجي نبوسك. ونخاف عليك. Télécommande نعمة بحالها بحال والديكم، حرام تفرجوا بلا ما تكون في يديكم. ميرسي حبيبه. كيفاش داز الاجتماع عند شركة الاتصال قبل ما يمنعوا ال VoIP؟ جمعتكم اليوم باش نناقش واحد المشكل خطير، الناس ما بقاتش كتشارجي ولا تعطيها غير داكشي ديال الفابور، pass internet، واتساب، فايبر. هذا راه مشكل خطير كيهددنا، الا كملنا بحال هكا غادي تحزق علينا وغادي نسدوا هذا الباكور كاع. يلاه داكشي علاش خاصنا ولا بدا نبزو على بنادم يشارجي بزز. كاين شي اقتراح؟ الحل راه ساهل السي رئيس، غادي نحبسوا على بابهم داك الحرام ديال VoIP وشوفوا حتى تدفق كبير وهائل على مستوى ال recharge، هيبدا يبان لك بنادم ما كاين هاد oui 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 oui، ولكن في الاخير غادي نسدوا هادشي. ما باش انا راه هادي، انا راه هادي غير بعض المرات تعصبوني. واو هاد السيد هذا خطير، خاصنا نحافظوا عليه. مش هاد السيد هذا بعدا، هذا تحفة، هذه تحفة، خاصنا نرقيوك اولدي. سميتك اولدي قيس، سميتك صافي باش تالي قيس. انت غادي نخدموا، راه كنتواضع معكم انتم راه كي دايرين. ولكن اسمح لي يا سي رئيس، هذا راه ماشي قانون. واش هذوك بنادم ولا حيوانات اللي يجي يبدا يقيد فيهم؟ اذا هذا القرار طبق، وغادي نديروا السبب ديالو باللي النموذج بوبولوجي اللي في اطار الدعامه السياسية والمنفلوطيه، الشيء الذي يشجع تكاثر احسنه شلالات اوزوط مع حمار قبان. والسبب الرئيسي ديال هذا الحظر هو عدم سقوط الامطار الحمضيه بمدينة ايداوكنيتيف. وشكرا. يلا جماعة، قنعتك بعدا، قنعتك انت. ها و عرفتي هذا الرئيس اللي عندنا خطير، انا كنحييك، سبب جد مقنع، مزيان داكشي اللي بغينا. اذا نصفقوا، يمكن لكم تنوضوا. يلا نوض نوض، سير بحالك سير. ملي القاوري كيطلق الويفي. Frère Jacques، frère Jacques، frère. C'est moi, c'est moi, c'est moi, c'est moi. Frère Jacques. وملي المغربي كيطلق الويفي. شكون هاد الحمار فيكم؟ شكون هاد الهيش؟ شكون هاد البهيمة اللي دارها؟ شكون؟ ورا ريحتك امجي. ريحتي سبحان اللي ما يشهى. ونزل عجاج. ياك وليتي تعرفيني لامك، يا هبط يديك. واخا انا نوريك، هاكو. لا. استمتاع الويفي عند المغاربة طالع مزيان. فايدة. السلام عليكم يا سيدتي، كيف حالك؟ أنا هنا لأطلب الهداية لولدك البار، ولدك المصون، عله يتوب، عله يتوب، فنحن في هذه الدنيا فانون فانون. الله يهدينا، الله يهدينا الحاجة ويهدي ولدك إن شاء الله، الله يهدينا، شكرا. القاوري ملي تتقول ليه مرتو راني حامله. Bébé، je suis enceinte. Oh, ne me dis pas. Enfin, je serai un papa. Ne fais rien. Moi, je m'en occupe de tout. Ne fais rien. Reste calme, reste calme. Bouge pas. Oh mon Dieu. اما المغربي. أودي التوانسة خطيرين في الكوميديا. الفكا مصريين التوانسة لا؟ بس احمد. ها. انا راه حامله. يا قلت لك ديري الفانيد. تقادى ليا. تقادى لك الفانيد؟ انا اليوم غنقادي لامك العمر. حامله ومامن. الشعب يريد ما يساليش الفريد، الشعب يريد ما يساليش الفريد. المثقفين فاش كيكونوا كيقراو شي كتاب. وبوزبيطه فاش كيكون كيقرا شي كتاب. Colorado, Colorado, de permission l'anglois bien plus simple. اجي لا لا صاحبي، ودوز الدراري من اللي صاحبي، حنا كنقراو ما شتيناش مشغولين اصاحبي. بنادم كي داير le paralo de كيرالو de سيبي، وراه حنا مشغولين مع القراية صاحبي، ما شتيناش مشغولين صراحة كنقراو، وعندنا الامتحان اصاحبي الجاوي 9، ولكن انت صاحبي كديرونجينا والله. De cette exclamation page Facebook. Oui, le français et le facile, vraiment, de ce- Réclame à la on se concerne. اقول لي سميت الكتاب اللي راك تقرا انت؟ اخويا واحد الكتاب نفدلك عجيب خاص الفلسفة. وسميتو اخويا راه ما تفهم فيه حتى لعبه، غير قول لي. عاود قلنا سميتو راه نعرفوها صاحبي. سميتو كيف تصبح حمار في 3 ايام. ياك؟ ايه. وراه ما بقى والو، قريب ان شاء الله. وانت قول لي شنو كتقرا؟ اخويا واحد الكتاب معنكش، واحد الكتاب مزركش ما تفهم فيه توزع. غير قول لي كي داير. كيدوي على علاقة الإنسان بالحيوان في ظل هذه الأوضاع الاجتماعية يتجبد. ايه وهذا الكتاب راه قريته. ياك؟ ايه، ولكن خاصك تقرا الجزء الثاني ديالو. ما هو الجزء الثاني ديالو؟ الجزء الثاني ديالو هو كيف تصبح حمار في 3 ايام. ياك؟ ايه. ايوا تبارك الله على الفيلا. لا راكي ما فهمتيش، الفيلا راه كانت عندي شحال هادي، اما دابا ولا عندي بيت. ياك؟ ايوا حتى انا كانت زوينة بالمكياج، اما دابا وليت غير مكياج.